حلقة اليوم حتكون على المعلومات الإكوادور ونجاوبوا على استفساراتكم. يلا. الإكوادور تقع في الجانب الغربي من أمريكا اللاتينية، يحدها من الشمال والشمال الشرقي كولومبيا، ومن الجنوب والجنوب الشرقي البيرو، ومن الغرب يحدها المحيط الهادي. تعتبر الدولة الوحيدة اللي ما عندهاش حدود مع البرازيل. اللغة الرسمية الإسبانية بالإضافة إلى اللغات المحلية، تقريبا قريب 12 لغة معتمدة في الدولة في الدستور. العملة متاع البلاد اللي هي الدولار الأمريكي، بعد ما طاحت العملة المحلية متاعهم اللي هي اسمها السوكري. الحد الأدنى للأجور هو 394 دولار حسب قانون العمل في الإكوادور. فرص العمل هنايا أكثر من الناس، أكثر من شخص سألني على فرص العمل في هنايا في الإكوادور. الفرص العمل هنا تعتبر صعبة، مش مستحيلة بس صعبة شوية. تبي شوية اجتهاد، وتبي CV يكون كبير شوية، وتكون أنت متميز في الشغل بتاعك. طبعا ما ننسوش الحاجتين الأساسيتين باش أنت تحصل على شغل يكون بمرتب مجزي، اللي هما اللغة الإسبانية لازم تكون في المستوى الثالث فما فوق، أو وعندك برضو الإقامة، لازم تكون إقامة شرعية هنايا، هي إقامة عمل أو أي نوع من الإقامات. حنتكلم عليهم بالتفصيل في فيديوهات لاحقة. أكثر تخصص مطلوب هنايا في الإكوادور اللي هو مدرسين اللغة الإنجليزية. طبعا هم يطلبوا في النيتيف سبيكرز، بس لو انت عندك CV مليح ويكون دسم يعني في المجال هذا، وتكون عندك شهاية مثل السيلت أو الآيلتس بمستويات معينة، تقدر تحصل شغل هنا بمرتب مجزي، أو تقدر تشتغل كمدرس خاص بالساعة. والناس اللي مهتمة بالمجال هذا تقدروا تشوفوا الفيديو السابق اللي درته مع هناء، تتكلم فيه في تفاصيل أكثر عن الموضوع. الوظائف الثانية اللي مطلوبة في الإكوادور اللي هي الأجريكلتشر أو أي حاجة تتعلق بالزراعة، فالناس المتخصصة في المجال هذا عندها فرصة كبيرة. برضو في مجال السياحة، حتى هو في شغل كبير، بس لازم تكون أنت هنا تتكلم فلوينت سبانيش، وعندك دراية تامة بتاريخ البلاد وتاريخ المعالم متاعها والمناطق السياحية اللي موجودة فيها. طبعا لازم يكون بالإضافة للغة الإنجليزية، لأن بس الأجانب هنا يتكلموا بالإنجليزي. في طبعا الوظائف الثانية اللي هي زي أنك أنت تشتغل في مطعم أو محل غذائية طبعا، لكن هذا يعطوك المينيموم ويج اللي هو 394 دولار لعند ما تتطور من لغتك وبعدين يعني تحصل شغل أحسن. بالنسبة للمعيشة هنا في الإكوادور تعتبر رخيصة مقارنة بأمريكا وأوروبا، بحيث أن السكن للعازب يبدأ من 150 فما فوق، اللي هي غرفة أو حمام خاص في هوستل أو شقة أو بيت مشترك. طبعا السعر يعتمد عليه أمان المنطقة وعلى الخدمات اللي يوفرها المكان. بالنسبة للعائلات يبدأ السعر من 350 فما فوق، حتى هو نفس الشيء على أمان المنطقة، وعلى كل ما بعدت عن السنتر كل ما أرخص المكان وكل ما قل الأمان. بالنسبة للأكل والمستلزمات اليومية، لو انك انت تشتري من الأسواق الشعبية فهيكلف بالنسبة للعازب من 200 لعند 300 دولار في الشهر، وللعائلات من 500 ل 700 دولار في الشهر. تعتمد طبعا لو نحو المصاريف الزايدة اللي هي الأكل المطاعم وغيرها، لأن الخضرة هنا رخيصة هلبة، والحبوب وكل شيء رخيصة هنا. آخر نقطة بندوي فيها قبل ما نبدأ في الإجابة على أسئلتكم اللي هي المواصلات هنا الباص والترولي يبدو من 25 سنت أو ربع دولار. بما أنك ما طلعتش من المحطة مش حتضطر تدفع أي مرة تانية، هي مرة واحدة وتلف بها داخل المدينة كلها. أسعار طبعا بين المدن تختلف من مدينة لمدينة. بالنسبة للتاكسي المينيموم في الصبح يبدأ من $1.50، وفي الليل يبدأ من $1.75. توا خلينا نمشوا نقعمزوا في مكان مليح باش نجاوب على اسئلتكم. باموس. وصلنا للفقرة اللي بنجاوب فيها على الأسئلة اللي جتني على صفحات القناة في مواقع التواصل الاجتماعي، فخلينا نجاوب على أهم الأسئلة اللي جتني. خلينا نبدأ توا مع أول سؤال: هل الإجراءات معقدة وتاخذ وقت؟ الإجراءات في الإقامة عندهم بيروقراطية زي نحن، يعني أحرف يعني معقدة شوية، بيشحطوك في جبان ورفع الوراقي. أهم حاجة يكون وراقيك معتمدات في البلد متاعك،
وبعدين تعتمدهم في اقرب سفاره الاكوادور ليك، او لو ان هي موجوده في بلدك اوكي، لو مش موجوده في اقرب سفاره. بالنسبه للحنا جماعه شمال افريقيا اقرب سفاره واللي هي تعتمد فيها الاوراق في مصر، لازم قبلها تعتمدهم في الخارجيه المصريه والسفاره الليبيه في مصر، بعدين تعتمدهم في السفاره الاكوادوريه في مصر. طبعا قبلها يكونوا مترجمات باللغه الاسبانيه. كم متوسط الصرف شهريا ذكرتهم انا بكري في النقاط، عشان اصعب شيء اللي واجهني في البدايه كان اللغه، كانت صعبه جديد، هلب علي ما قدرتش، يعني انا اوريدي جاي ما نعرفش ولا حاجه اسباني، فالفتره الاولى كانت عصيبه شويه لبين ما تعلمت الاساسيات وبدات نقطع ونعدل في اللغه، بعدين تمكنت منها. يعني نفكر نكمل هنا ولا لا، مانيش عارف اشبح بعدين شنو يصير في المستقبل، هذاك هو اللي بيحدد. يعني شنو وضع الاكوادور في الطب، وهل صعب ان واحد يشتغل كطبيب هنايا؟ ما هو صعب، بس لازم تكون بيرفكت في الاسبانيش، وخاصه فيما يتعلق في المصطلحات الطبيه الاسبانيه، وبعدين تحصل شغل كمدرس في جامعه او انك انت كطبيب في مستشفى، ومرتباتهم عاليه جدا يعني حسب ما يحكوا لي جماعه نعرفهم. يعني اول ما وصلت شندرت، اول ما وصلت هنايا بعد شهر ممكن فتحت مطعم بالفلوس اللي جايبه معاي، وخسرت فيه لان ما كانش عندي ولا اي درايه باداره المطاعم او الطبخ في هذاك الوقت. بعدها خشيت في كورس اسباني، بديت من الاول وصلت لعند المستوى الثالث. بعد ما حصلت المستوى الثالث حصلت شغل في محل غذائيه اللي قاعد نشتغل فيه لعند توا، وفي نفس الوقت نطور في لغتي. بعدين فتحت القناه على اليوتيوب هذه وبدأت نخدم في موضوع الميديا والفيديو إيديتنج. علاش اخترت الاكوادور وعلاش مش اوروبا؟ هي اوروبا لو قبلت بينا كنا سيبناها للامانه. يعني انا بالنسبه لي اوروبا في الوقت اللي انا فكرت اني نهاجر فيه ما قدمتش على ولا تاشيره، بس قدمت على التاشيره الكنديه، وزي ما حطيت في الفيديو زمان حطيتها في تويتر، قلت ان انا ما نقبلتش. فبعدين يعني ما لقيتش خيار الا الاكوادور بحكم ان هي من غير تاشيره، فكانت هي الخيار الوحيد. يعني كيف معاملة الإكوادوريين للأجانب؟ الإكوادوريين شعب بسيط جدا فوق ما تتصوروا، ما عندهمش طبعا العنصرية والاستغراب والاستهجان من الأجنبي، بالعكس يرحبوا فيه مع بعض التحفظ، يعني ما يدخلوكش في عائلاتهم لأن هم متحفظين زي يعني في النقطة هذه مشابهين للليبيين، ما يدخلوكش في العائلة متاعهم إلا ما خلاص يعني يكونوا أنت يعني عرفوك كويس. بس في العموم يعني ناس يعني بسطاء جدا، بالعكس يعني يفرحوا بالغريب. بنسأل كيف نهاجر لها؟ كيف تهاجر لها؟ هي زي ما قلت البلاد ما فيهاش تأشيرة، فانت مجرد تاخذ تيكت وتركب على طول. يعني بالنسبة في ليبيا وشمال افريقيا الخط عندك خطين، اللي هو خط من تونس اسبانيا مدريد بعدين كيتو، او عندك من تركيا بوغوتا كولومبيا بعدين كيتو على الخطوط التركية. تعتمد طبعا اسعار التذاكر حسب الوقت والخطوط. كيف النت وكم سعره؟ النت هنايا يعتبر معقول، ما هوش بطيء ما هوش سريع، يعني يبدو سرعة الانترنت هنا من 10 ميجا بايت فما فوق. طبعا السعر حتى هو يعتمد على سرعة الانترنت بتاعك، شهريا تدفع من 20 دولار فما فوق حسب السرعة، تقدر تتفرج عليه فيلم من غير انقطاع عادي جدا. اي حد حتى من غير اقامة تقدر تفتح تشتري انترنت بالجواز السفر بتاعك بس، وتدفع ضمان طبعا 40 دولار حق الجهاز الراوتر، بعدين يردهولك بعد سنة وقت الكونتراكت اللي هو سنة بس، بعد السنة يحق لك ترد الجهاز ويرجعوا لك الضمان تاعك. طبعا تقريبا هنا انتهينا من الأسئلة اللي سألتوها لي هنا، حاولت اختار الأسئلة الأكثر أهمية. لو فيها أي سؤال أو استفسار ثاني تقدر تسألني في الكومنتس تحت، أو تبي معلومات معمقة جدا تلقى الرابط متاع الفايفر متاعي، تقدر تخش تسألني من غادي. نشوفوكم في فيديو جديد، ما تنسوش طبعا السبسكرايب واللايك والشير والكومنتس والسي فيرست في الفيسبوك، ونشوفوكم في فيديو جديد. تشاو.